كيفاش راح دير بلال؟ هذا c'est un jeu، انت ما تزعفي وهي ما تزعف. هو بدا اسمح لي يمهد. بلال، انا جاب لي ربي خالتي فاطمة راح تزعف، تسمى انا نعطيك نزعفش. الفيل. ما نزعف. قالت لك والله ما نزعف. الله. لا، ديما ما تزعفش، على بالها. نبداو الذوق. ان شاء الله. يلا بسم الله. عندها شنو هذا؟ بدا الحاجة اللي يحبها. حبيت تبدي بالساهل. حبيت تسحر، حبيت تسحر بلال، حبيت تسحر. كيما هذا، بسم الله. انا كاع هكا نستناو. بسم الله. اها. بنين. بنين. بنين، مازال plat deuxième. او يجري باش deuxième، يلا. جبنا ربي هاد le moment واعر على الطياب تاعهم في زوج ابراهيم. زين. انا نستناو كي هلال العيد. إيه. ماشي كيف كيف هذا. ماشي راهو كيف كيف. بنين. هذا اللي راهو بنين فيه بنة، جاتني البنة في ال plat الأول، جاتني بنة deuxième كلي جاتني بنة تاع حار بزاف، سما ال goût ماشي كيف كيف. هذا فيه بنة، أنا بان لي هذا راه يبان لي شباب بزاف، فيه بنة خير. بزاف معاه. صح خويا بلال، قلت لي شباب بزاف، صح قاعد دير هكا ما عادي. شباب ما دارك. بزاف. لا لا، هذا والله غير فيه بنة، الله يبارك. باين على حسب الريحة. هذه هي وهذا. بلا سهيلة، انا حابين نعرفوا تعمل le plat اللي قال عليه بنين بزاف. إيه. لي يلا كام استناو تشوفوا، انا نشوف انايا وحدي. يا اخي هكا سهيلة دائما تتريشي. اه. عرفتي شكون؟ قلت حاجة تزقات عليك، راني نقولها لك من دوك. يا دراهم. راني نقول لك. ما فيها والو. وما كاش إبراهيم. marche arrière. ابراهيم، شدها يلا. قدامك. والو. شدها، ما تخليهاش. قلت لك حنا نربحو. يلا بسم الله. بسم الله. تارارارا.